بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا احنا في اوقات كتير بنحتاج نشيل الخلفية من بعض الصور عندنا، والنهاردة معانا موقع نقدر نشيل منه الخلفية بدون تنزيل اي برامج. موقعنا النهاردة اسمه Remove Background، وهسيب لكم اللينك في الوصف. سهل جدا في استخدامه. هنخش مع بعض هنا على الموقع، ونخش على الفوتو لايبراري، وننزل الصورة اللي احنا عايزين نشيل الخلفية ونحملها. طبعا جاري التحميل دلوقتي. نشوف دلوقتي الخلفية اتشالت. تمام، ديت الاوريجينال، دي اللي هي الصورة بتاعتنا الأساسية، ودي بعد ما شلنا الخلفية. ونقدر نحملها بكل سهولة ونحفظها عندنا على الجهاز زي ما احنا عايزين. بنضغط عليها ضغطة طويلة على الصورة ونعمل داونلود، أو بنضغط على داونلود وننزلها عندنا. تمام، هنجرب صورة تانية برضو. حملنا الصورة. تمام، دلوقتي شالت الخلفية، ودي الصورة الأصلية معانا، ودي بعد ما الخلفية اتشالت. الموقع سهل وبسيط ومفهوش أي تعقيدات ولا أي شيء، ولا محتاجين إن احنا ننزل برامج عندنا ولا أي حاجة، وسهل جدا في استخدامه. وياريت تكونوا استفدتوا بيه، ولو أي حاجة محتاجينها سيبوها لي في التعليقات، وإن شاء الله أقدر أرد عليكم بإذن الله.